السلام عليكم مرة أخرى في فيديو جديدة وحصة جديدة. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وتدوزوا نهار زوين. دونك اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا المادة ديال الفرنسية لاباج 39 في الصفحة 39. بالنسبة لهاد الصفحة هادي باش نوضح هي فقط هي ديال المراجعة، وتقريبا الفروض اللي غادي يكونوا في هاد الأسبوع القادم غادي يكونوا بهذا الشكل هذا اللي كاين دابا اللي غادي نشوفوا دابا في الكتاب. دونك حاولوا تجاوبوا معايا يعني باش ديروا مراجعه الفرنسيه. داكوغ، نبداو على بركه الله. دونك برومييرمون غادي نبداو بلا ليكتور، غادي نقراو. فوالا عندنا تكست واحد النص غادي نقرا، تبعوا معايا. à l'école. Amine dit à Anas, à l'école, il y a un nid. Il y a un nid. Dans le nid, il y a un petit animal. Il y a un petit animal. هادي ملي كنت نقرا نلصقها مع هاد un petit animal. Amine et Anas sont des camarades. Des camarades. Amine mange une banane et Anas mange une pomme. فوالا نعاودو نقراو مرة أخرى، تبعو معايا وقراو معايا. Amine dit à Anas. Amine dit à Anas, à l'école, il y a un nid. À l'école, il y a un nid. Dans le nid, il y a un petit animal. Dans le nid, il y a un petit animal. Amine et Anas sont des camarades. Pardon. Amine mange une banane et Anas mange une pomme. Voilà، حاولوا تقراوها بوحديكم، دربوا تقراوها مزيان وتنطقوا مزيان. دائما ملي تبغيو تقراو حاولوا تحلوا فمكم مزيان، تخرجوا الحروف، عطيو لفمكم الحريه يتفتح ويتسد ويدير الحركات كاملين باش يخرجوا لكم الحروف مزيان. اللي تيقرا بشويش ما تيخرجوش ليه الحروف مزيان. دابا نجيو نشرحوا المعنى ديالهم. امين دي انس. امين قال لانس اليكول، في المدرسه هناك عش. ني هو العش. Dans le nid il y a un petit animal. في هذا العش هناك حيوان صغير. animal هي حيوان، petit صغير. هناك حيوان صغير. أمين et أناس sont des camarades. أمين وأناس هما الزملاء أو لا أصدقاء في المدرسة. أمين mange une banane، هذه يمكن عرفتوها. أمين mange يأكل بانان، موز. et أناس mange une pomme، وأناس يأكل تفاحة. donc voilà هذا هو التكست. دابا غادي ندوزو لي كيسيون. ايكوت هي اسماء ضروري في القسم ان شاء الله. لا ميتريس ولا الاستاذ ديالكم راه غادي يقرا لكم التكست، نتوما غادي تسمعوه كما دابا درت معكم. دو entoure la phrase du texte. voilà on a 3 phrases. عندنا 3 ديال لي فراز. لا فراز هي الجمله صافي. دونك عندنا 3 ديال لي فراز، 3 phrases. on va entourer la phrase du texte. entoure ديما تنشوفوا اونتور في التمارين اللي دازو. اونتور هي شنو؟ برافو عليكم. اونتور هي ندورو. دونك ندورو على لا فراز اللي كاينه هنا في لو تكست. جو في لير لي فراز، ساقرا هذه الجمل. à l'école il y a une banane. à l'école il y a une pomme. à l'école il y a un nid. donc à l'école qu'est-ce qu'il y a à l'école؟ دونك راكم تشعروا بين لكم الجواب صراحه غير
مشات ليا لا السوري وطلع لا ريبونس. قلت كنعطيكم شويه ديال الوقت باش تفكروا. دونك à l'école il y a un nid. Voilà, très bien. ها هي لا phrase. À l'école il y a un nid. Bravo. Donc on va passer à l'autre question. ها هو السؤال الموالي. souligne la syllabe identique. souligne شفنا شنو معنيتها souligne هي نسطرو على لا سيلاب ايدونتيك. عندنا لي سيلاب هما هاد الزوج هادو اللي ملونين. غنشوفوا دابا هاد لا سيلاب هادي فين هي اختها هنايا وغادي نسطرو تحت منها. ولكن بلاتي تنعرف ان هاد التمارين تيكونوا ساهلين ولكن خصكم تعرفوا تقراو. نقراو كلنا مو بي لا ne du mon peu. الآخرين tu nu tu pu bu nu du. فوالا ضروري نقراوهم واخا لا كيسيون هي ساهله تجاوبوا عليها. دونك مو هنايا فين هي مو؟ فوالا مو نسطرو ليها. tu هنا لما واخا ما نعرفوش نقراو الا غير شفنا بعينينا هكا راه غنعرفو فين هي لا سيلاب. ولكن انا بغيتكم تقراو لي سيلاب باش تعرفوهم حيت لي سيلاب هما اللي تيكونوا لينا لي مو. هاد لي سيلاب هما اللي تيكونوا الكلمات والكلمات هما اللي تيكونوا لينا لا فراز زعما الجمله وعاوتاني لا فراز هي اللي تتكون لنا لو تكست النص. دونك شويه بشويه حتى كنعرفوا نقراو مزيان التكست اللي عندنا النصوص الفرنسيه اللي عندنا. 4 entoure les mots du texte. فوالا لو تكست عندنا لو تكست ياك اللي تنظن حداكم الكتاب ديالكم. دونك غترجعوا لو تكست يعني للنص وغادي تشوفوا في هاد لي مو هادو شكون اللي كاينين في لو تكست. دونك لي مو دو تكست. Voilà, je vais lire les mots. Le nid, Amine, l'école, des camarades, un ananas. Voilà, هاد les mots هادو شكون اللي كاينين في لو تكست. On va les entourer. غادي ندوروا عليهم. اللي ما كايناش في لو تكست غنخليوها. يلا صاوبوا التمرين. تنظن راه ساهل. دونك لو تكست هو النص اللي قرينا. دونك لو ني كاينه ولا لا؟ Très bien, le nid kaina. Amine. Oui, c'est un mot du texte. L'école. Oui, très bien. Des camarades. Oui. Un ananas. Non, kainage. Donc, ananas, il y a les mécaniques le texte. Voilà. La question 5. Colorie. Colorer, j'aime les couleurs, j'aime les alwani ou le oui. Colorer les mots qui vont avec les images. Voilà, vous avez deux images. يعني عندكم جوج ديال الصور وعندكم 3 مو. يعني غتشوفوا السميه تاع هاد لي زيماج هادو ديال هادو. دونك غنقراهم. un piano, une robe, un tapis. صافي ساهل كلكم غتكونوا جاوبتوا عليه مزيان. دونك un piano. Voilà, très bien. un piano هذا غنلونو. on va colorer un piano. نتوما لونوا انا الا لونت ما غاديش تبان لكم. دونك نتوما لونوا هادي. دونك qu'est-ce que c'est une robe ولا un tapis? très bien, une robe. فستان une robe. tapis هي الزربيه. très bien. bravo عليكم. donc on va passer je lis et j'écris. Ah bon, on prend la question 6 ou 7. donc écoute ton enseignant ou la enseignante puis lis les mots que tu connais. بالنسبه لهذا التمرين هذا غيدار في القسم. الاستاذ غادي يقرا عليكم كلمات ومن بعد نتوما تشوفوا الكلمات اللي قال. دونك هذا غيتدار في القسم. فوالا على حسب الاستاذ شنو غادي يدير لكم. اونتور لي مو ديكتي. بالنسبه لهذا تيدخل في الديكتي. انا نديرو معكم دابا النيت واخا هو ديروه في لاكلاس غديروه في القسم مع الاساتذه ديالكم. انا غنديرو معكم هنا. ردوا معايا البال. غادي نقراو هاد الكلمات ياك اون فاليغ لي مو ومن بعد انا غنقول لكم كلمه وانت ولا نتيا غادي تدوروا على الكلمه اللي انا قلتها. داكور. دونك حتى هكا اللي غيديروا معكم الاستاذ في القسم ولا الاستاذه ديالكم. داكور. يلا ردوا معايا البال. الكلمه غادي نقراهم دابا كلهم وقراو معايا الله يرضي عليكم. une pomme, une banane, un
domino, un domino, un ami, un ami, la lune, une moto. كلهم كلمات سهلين. داكوغ. عاودوهم معايا نرد عليكم باش تستافدوا كتر. une pomme, une banane, un domino, un ami, la lune, une moto. فوالا دابا قريتهم كلهم. يلا نتوما دابا تحطوا صبعكم على الكلمه اللي غادي نقول. une banane. فين هي une banane بهاد الكلمات هادو؟ تري بيان. اون بانان هي هادي اللي جاوب صحيح برافو عليك. اللي ما جاوبش صحيح انا مازال غنقول كلمه اخرى. يلا اون موطو. اون موطو فين هي اون موطو؟ تري بيان. اون موطو هي هادي برافو. فوالا نمشيو لكلمه اخرى. ان امي. ان امي سهله هادي فيها 3 الحروف. ان امي فوالا ان امي. تري بيان. دونك بحال هكا غادي ديروا في لاكلاس الاستاذ ولا الاستاذ ديالكم يقدروا يختاروا لكم كلمات اخرين. دونك لانه الكلمات اصلا ديجا ساهلين. ندوزو سمعيني موالي. جو لي اي جيكري. هنا خاص بالقراءه والكتابه. داكوغ. يعني حتى في الفرض غيكون عندكم تمارين خاصين بالقراءه والكتابه. هنا لا ليكتور. هنا قراو معايا لي سيلاب. دائما تنقراو لي سيلاب ومن بعد لي مو ومن بعد لي فراس، لانه اصلا هذا هو الترتيب ديال الكلام بصفه عامه. يلا مي با لو ن دو تا بو مو لو. يلا نعاودو نقراو. ما كرهتش الصراحه نكون معكم كاملين ونسمعكم واش غتقراوهم صحاح. يلا مي با لو ن دو تا بو مو لو. برافو. يلا لي مو. ما maman, ma maman, ma maman. Un mur, un ananas, un lit, un nid, un renard, Lis les mots du texte. نقراو هاد لي مو اللي ديجا كاينين في لو تكست. ان بوتي هادي الاخرى ما تقراش. ان بوتي. des camarades une pomme une banane من بعد لي لا فراز. غنقراو لا فراز. Amine et Anas sont des camarades. بالنسبه للناس مثلا ما تيبانش لهم هادشي مزيان يتبع غير معايا في الكتاب ديالو ويتصنت ليا. يتبع معايا في الكتاب ديالو تنظن ما يبان ليه مزيان. Amine et Anas sont des camarades. Amine et Anas sont des camarades. Très bien. دونك انت ديال الليكتور. ممكن نتوما الا حسيتي براسك مازال ما عرفتيش تقرا مزيان تعاود هذا المقطع من الفيديو حتى تقرا مزيان. Voilà, نمشيو للموالي. Voilà. Entoure la phrase qui va avec l'image. Entoure. Voilà, vous avez deux phrases. هما عندنا زوج ديال الجمل وعندنا ليماج. دونك هادشي اللي في هاد الصورة شنو هي الجملة المناسبة ليه؟ أمين mange un ananas ولا أمين mange une banane. Qu'est-ce qu'il mange أمين؟ ماذا يأكل أمين؟ Ananas ou bien banane? Très bien.
Amine mange une banane. Très bien. Voilà. On passe. Écris les syllabes et la phrase. Voilà, هنا فيه الخط. هنا فقط غادي نكتبوا هاد لي سيلاب. انا نقراهم معكم بعدا. ما لي بو تو بو. فوالا غادي نكتبوهم ونكتبوا حتى هاد لا فراز هادي. اني ا اون بانان. ملي كنا كنكتبوا تنحترموا شحال تنطلعوا شحال تنزلوا. ما ها هي لا ام ولا ا بجوج تيطلعوا غير بواحد السطر. لي فوالا لي واحد زوج ثلاثة ونزل لي. بو حتى هو تيطلع واحد زوج ثلاثة وننزل. هو تيطلع شوية على بي تنسق معاه او. تو تنطلع واحد زوج وننزل وندير او تطلع هي وحدة. بو بو تنكتب بحال واحد فوالا وتنزلو واحد زوج هنا وتندير ليه او بو. هذا هو. ممكن تخليوه حتى تنقلوه في الدفتر ديالكم الا جاب الله عندكم التمرين توجدوه اصلا. ندوزو لا فراز. فوالا انين ا اون بانان. بالنسبه لهاد ا الا ما كنتوش تكتبوا مازال ماجيسكول نتوما ممكن تكتبها غير هاد ا هادي اللي صغيره تبدا بها اني. هاد ا هادي هي اللي دير بلاصه هادي الا جاتك هادي صعيبه الا مازال ما درتوهاش. ا صغيره هكا. امين ا اون بانان. زعما امين عنده موزه عنده بنانه. فوالا هذا هو. هنا في غير ليكريتور. 7 choisis 2 mots du texte et écris. هنا غنمشي للتكست وغنختار جوج الكلمات. هذا هو المطلوب هنا. غنمشي نختار الكلمات اللي عجبتك بزوج ديال الكلمات اللي عجبوك وكتبهم. انا اختاريت مثلا ليكول انيمال وكتبتهم. المهم هو انني نكتبها بالشكل الصحيح. هاد ال هادي الا جاتكم صعيبه تكتبها كتب غير ال العاديه بحال هادي اللي تعرفوا تكتبوا صافي. هاد ال هادي مثلا انا اختاريت ليكول انيمال. نتوما ممكن تختاروا اي كلمات اخرين في داك التكست اللي بدينا به صافي. هنا اكري ان مو دو طون شوا. هنا اختار اي كلمه من اختيارك لا في التكست ولا برات التكست اللي يعجبك صافي. انا اختاريت مثلا بوم. هنا واخا ما كايناش في التكست كلمه بغيتي انت تكتبها كتعرف تكتبها مزيان كتبها. المهم تكتبها بخط مزيان وما فيهاش ديفوت ما فيهاش اخطاء. دونك كانت هذه هي الحصه ديال اليوم والصفحه ديال اليوم. ان شاء الله غادي نتلاقاو في الصفحه المواليه الصفحه اللي تابعه 39 و40 حتى هي نفس الشيء نفس هاد التمارين تقريبا بحالهم وغادي نديرهم معكم ان شاء الله. نتمنى انكم تكونوا ديروهم ونجيو نديرو التصحيح عاوتاني اونصومبل المجموعين داكوغ ان شاء الله. يعني الا بقى لي الوقت قدرت انني ندير لا فيديو ولكن غنحاول ان شاء الله ندير لا فيديو ونحطها ان شاء الله. يلا خليت لكم الراحه. اوغفوار.